لي سوغات، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بيان، تكونوا بون سونتي، تكونوا لو مورال يكون بيان ان شاء الله باش توجدوا اخر غاتو معايا ان شاء الله. البارح قلت لكم لو سابلي سي مون ديرني غاتو مي فينالمون نون جي ديسيدي دو فير d'autres gâteaux mais c'est vraiment facile ça franchement il y a pas beaucoup d'ingrédients comme d'habitude avec Mina il y a pas beaucoup d'ingrédients. والله حبيت ندير اليوم هاد لي بتي غاتو سي دي بتي الرغيفات معسلين باللوز باسكو علاش بغيت نديرو اليوم لانه بقى لي شويه تاع لا فارس نتاع اللوز وما حبيتش نضيعها ما حبيتش نسيبها ما حبيتش يعني حبيتها باش نزيدها في الكاطو نتاعي نتاع اليوم يجيو في الرغيفات المعسلين باردون بحال المسمن يجي كبير ولكن هاد الرغيفات يجيو دي ميني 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 ومعسلين والداخل فيهم اللوز اللي حاب يفرسيهم باللوز يفرسيهم اللي ما عندكش ديري كاوكاو ولا ما عندكش ما ديري والو فيهم يجيو غير معسلين وشابين غير بلا بات نتاعهم يجيو شابين ما فيهم حتى حاجه كبيره فيهم دي بتي تروك سامبل فرانشمون سي تري فاسيل تبعوني ما تروحوش بعيد راح نبداو لا غوسيت نتاع الرغيفات اaujourd'hui باش هكذا ناكلوهم في العيد ان شاء الله. allez let's go les filles on va préparer quoi الرغيفات معسلين بشويه نتاع une pâte d'amande. allez à tout de suite. الوغ البنات هنا راه عندي 400 غرام دو فارين 400 غرام دو فارين زدت لها شويه نتاع قرفه غبره كما راكم تشوفوا راح نزيد عليها بيان سور معلقه صغيره نتاع الملح هنايا راه عندي جنجلان مطحون الا ما عندكم جنجلان سي با لابان ديروا اللوز ديروا قوقاو مطحون ولا نزيد عليها شويه نتاع جنجلان مطحون غير معلقه كبيره الا عندكم راح بطبيعه الحال نزيد عليها لا فاني سكر فاني نزيد عليها واحد الرشه نتاع الخل الابيض ولا الخل هذا باش يعطي باش لاباط تجي كروكونت نزيد عليها معلقه نتاع الخل كما راكم تشوفوا هكذا ونزيد عليها يا البنات صفار بيضه غير صفار بيضه فوالا صفار بيضه دوك نخلي لكم لي زانغريديون في البوست تحت الفيديو البنات صفار بيضه ونزيد عليها 60 غرام دو بور تكون مو لو بور يكون مو فوالا وراح نخلط كامل هاد المقادير وإلا عندكم المسكه الحره ديروا شويه نتاع المسكه الحره يا البنات الا عندكم المسكه الحره بلا ما ننسى انا حبيتها تجيني لاباط شويه صفراء نزيد عليها شويه تاع زعفران غير ابان غير شويه ماشي بزاف حبيت فوالا غير شويه ونزيد شويه اون غوت نتاع اللي حب يزيد اللي ما حبش معليش شويه نتاع ماء الزهر باش يعطي تاني هذاك لو غو تاع ماء الزهر. والان نخلط هاد العجينه كامل وكي نخلطها نزيد معاها نخلط كامل هادو ومن بعد نزيد معلقه صغيره نتاع البيكين باودر يعني الخماره نتاع العجينه ولكن ندير غير معلقه على حساب هاد المعلقه ما نديرهاش كامل ندير ابوبري 8 غرام. فوالا البنات راح نخلط هذه ونرجع لكم. والبنات راح نزيد البيكين باودر نزيدو الخميره الحلويات فوالا ونخلطوا كامل هاد الشيء مع الاخر ونجمعوا العجينه تاعنا غير بشويه بالماء ما لازمش تكون قاصحه لازم تكون لاباط طريه ونخليوها ترتاح il faut laisser reposer votre pâte ديروها في لو فيلم اليمونتير وخليوها تريح واحد 3 زور شحال ما تريح شحال ما مليح تريح واحد 3 زور ولا 4 اور وانتوما مخليينها تريح بيان ما تزربوش تديروها تم يا البنات. الان راح نزيد بشويه الماء كما راكم تشوفوا راه عندي غير كاس غير بهذا ونجمع العجينه نتاعي غير بشويه حتى نتحصل على عجينه طريه ماشي عجينه قاصحه. والله غير ساهلين هاد الرغيفات تفكرتهم البارح في الليل قلت لازم الصباح ندير رغيفات يجيو كروكونت يجيو شابين معسلين بلا باقي لي لاباط ما نضيعهاش. فوالا ها هذا اليوم ندير الرغيفات معكم ان شاء الله. راح نجمع العجينه نتاعي ونرجع لحباباتي. اي فوالا البنات العجينه تاعي هايليك ما راهيش قاصحه راهي طريه حتى الماء يعني ما كملتوش كامل مازال باقي لي شويه يعني شوف نص كاس وما كملتوش فيها وجمعتها
كيما راكم تشوفوا. راح نخليها نديرها في فيلم اليمونتير ونخليها ترتاح لمده ساعتين وحتى 3 ساعات، معليش باش هكذا ما نعجنهاش من بعد. او من بعد نورقوها نديروا لها شويه تاع الزيت قبل ما ديروها في الفيلم اليمونتير، شويه تاع الزيت وتخليوها ترتاح. ومن بعد راح نرجع لكم ونوري لكم كيفاش نديروا الرغيفات نتاعنا تاع اليوم. بنات بعد ما خليتها ارتاحت العجينه نتاعي كيما راكم تشوفوا راهي طريه طريه طريه، راح نقصها دي بتيت بول هكذا ونخلي هاد لي بول اوسي يرتاحوا 10 مينوت بهذا الشكل. 10 مينوت وتكونوا طاليين لو بلاطو تاعكم بشويه تاع الزيت. فو ايطالي ان تي بو لو بلاطو افيك لويل نورمال. تخليو هكذا لي بول واحد 10 مينوت، تخليهم غير يرتاحوا غير شويه، ومن بعد نعاود نرجع لكم باش نديروا الغايف نتاعنا. كيما راكم تشوفوا جاوني 5 حبات بهذه الطريقه، ونخليهم يريحوا شويه. وراح نوجدوا المقله نتاعنا فيها الزيت، ما تنساوش توجدوا المقله فيها الزيت. وراح نغطيهم بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا البنات بهذا الشكل، وراح نغطيهم واحد 10 مينوت ونكومونس فيغ الرغايف نتاعنا يا البنات. الان يا البنات بعد ما ارتاحت العجينه نتاعي راح نجيبها نطلي شويه زيت على الطابله على البلون دو طرافاي، ونورق العجينه نتاعي مليح، نورقها مليح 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 بهذه الطريقه حتى تولي رقيقه رقيقه فريمون رقيقه. خاصكم يعني تكون رقيقه بزاف بزاف بزاف. نزيدو غير شويه تاع الزيت، غير هكذا غير شويه ماشي بزاف تاع الزيت، ونحاولوا نرقوها بزاف بزاف بزاف. نحاولوا نرقوها فين تجي لاباط فين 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 فين. في هذا الاثناء المقله نتاعكم تكون تسخن بالزيت، تسخن مليح، ومن بعد تنقصوا للغاز. ديك لويل اللي شود فريمون شود il faut mettre le feu à feu doux، يعني ما تخليوش النار قويه بزاف من بعد ما ديروها، يعني لازم تكون فين لاباط تكون فين. رقيقه رقيقه بزاف بزاف بزاف. نحاول نرققها للماكسيموم. كما تشوفوا هاي رقيقه رقيقه بزاف بزاف، يعني لو ماكسيموم ترقوها. والان كما قلت لكم راح نشعل الغاز ونقسم العجينه هذه اللي درتها الاولى على 4 باش يجيونا صغار، يجيونا بهذه الطريقه صغار. فوالا يجيو هكذا صغار. والان راح نحط فيها اون بول داموند لداخل هكذا بهذه الطريقه، وراح نطوي عليها كيما اللي نطويو المحاجب، يعني هما يجيو بهذه الطريقه. غير شويه تاع الزيت باش بزاف. نجي بهذه الطريقه غير صغار، ونحاولوا نعفسوا عليها شويه بهذه الطريقه. راح نكمل هادو كيما هكذا ونرجع لخواتاتي. راح نزيد معكم وحده باش تشوفوا. فوالا اون بول نتاع اللوز نعفس عليها مليح، ديروا بهذه الطريقه اوب، يعني بهذه الطريقه. نحاول نقص الجناب شويه وندير بهذه الطريقه.
الطريقه وبهذه راح يجيو شابين صغيورين بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. راني درتهم صغار يعني على حساب الاسبوع تاعي صغار يجيو هكا. فوالا هادو البنات كما راكم تشوفوا درت واحد اخرين هادو صغار لي كاري غير ما يبانوا في الكاميرا كبار ما هما صغار. وتحاولوا ديروهم هكذا ديروا لاباط نتاعكم ولا ما عندكمش لاباط ديروهم ناتور معليش. تحاولوا ديروا هكذا بهذه الطريقه وتعفسوا عليهم مزيان بهذه الطريقه يعني يجيو صغار يجيو شابين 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 شابين. فوالا البنات راح نقليهم في الزيت ونرجع لكم ان شاء الله. والان يا البنات راح نقليوهم في الزيت كما راكم تشوفوا. نحطوهم في الزيت ويكون عندكم العسل هكذا باش نعسلوهم كي يطيبوا. لازم عليكم شاك فوا ترميو عليهم الزيت، ترميو عليهم بهذه الطريقه الزيت. كيما راكم تشوفوا هكذا باش ينتفخوا ويجيو مقرمشين. يجيو شابين هاد الغرايف الصغار. ومن بعد نقلبوهم حتى اللي تشوفوهم حماروا ونقلبوهم. راح نخليهم شويه يحمروا ومن بعد نعسلوهم. فوالا البنات راني نقلي فيها لو طون نمشي نوجد العسل نتاعي باش نعسلهم. فوالا البنات بعد ما زوقت الرغايف نتاوعي جاو شابين هايلين فرانشمون سافو الكو. ريغاردي بيان لا بات داموند ويجيو خفاف لداخل كاملين كما راكم تشوفوا هكذا يعني روعه فرانشمون. pour demain ان شاء الله العيد pourquoi pas avec un petit peu de thé ou avec la famille. ايوا البنات الرغايف نتاوعي راهم واجدين كما راكم تشوفوا جاو يهبلوا فرانشمون. C'est très bon et c'est très facile, c'est vraiment facile. Même le soir vous pouvez le faire. Essayez le raïf, c'est très facile. Ça prend pas beaucoup de temps, franchement. Même tard dans la nuit, vous pouvez le faire le raïf معسلين un petit peu de pâte d'amande. Voilà البنات نقول لكم صحة رمضانكم كل عام وانتم بخير ان شاء الله. وان شاء الله ربي يتقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا ويا ربي تفرح اي واحد في الدنيا تفرح وتوفق اي واحد. وان شاء الله يا ربي ترحم موتانا وترحم اللي ماتوا ان شاء الله ويا ربي تغفر لهم وتغفرنا وحنا حيين يا ربي. ونطلب من ربي سبحانه يوفقني ويوفقكم ان شاء الله فيما نسعى وفيما نرضى ان شاء الله. ويا ربي تعجبكم اليوم لا غوسات سهله مي فريمون هذه سهله تعمينا الرغايف. il faut faire. Allez, bisous les filles, je vous embrasse très fort et je vous dis Inch'Allah très bientôt après l'Aïd Inch'Allah. ونقول لكم عيد مبارك سعيد مع الرغايف. Allez, gros bisous, صحة عيدكم البنات. Ciao, je vous embrasse très fort. Gros bisous à toutes mes abonnés. Gros bisous. صحة عيدكم. Ciao.